السلام عليكم. اهلا بيكم في درس جديد وشرح جديد من شروحات قناة استوديو المواهب. معاكم محمد عادل. موضوع شرحنا النهاردة عن ريفيرب برو ار من مجموعة الفاب فلتر. من وجهة نظري من انواع الريفيرب المميزة جدا اللي تقدر من خلالها توصل لأي صوت ريفيرب حابب توصله. لو قدرت تفهم التفاصيل اللي فيه وقدرت تستخدمه كويس هتقدر توصل لنتيجة انت حابب تسمعها. بتجيني تساؤلات كتير عن انواع الريفيرب اللي بيستخدمها قراء القرآن زي اسلام صبحي وزي غيره. هنتكلم عن الجزئية دي واحنا بنشرح البلاجن، وهنتعرف على كل التحكمات اللي موجودة في برو ار من مجموعة فاب فلتر. اول حاجة هنسمع الصوت اللي معانا وبعد كده هنشغل الريفيرب ونبدأ نشرح كل الاعدادات اللي موجودة فيه. مهما غني لا علمني اثبت حب الجمال والحق. اول حاجة لو جينا بصينا على اليمين هنا هنلاقي تحكم في الميكس، وده طبعا لو ضفت البلاجنز على تراك اف اكس او تراك ارسال هتبدأ ترسل النسبة من تراك الاف اكس. مش محتاج انك انت تقلل من الميكس، لازم تخلي الميكس على الاخر. انما لو ضفت الفلتر على الصوت نفسه بتدي النسبة من الميكس حسب احتياجك، بتتحكم من الميكس. انما طبعا الافضل ان انت تحط الريفيرب على تراك ارسال وترسل النسبة اللي انت محتاجها من تراك الارسال. تاني حاجة لو بصينا هنا كده هنلاقي الستيريو ويتس، وده حاجة مميزة جدا في برو ار لان بيديك امكانية ان انت تزود عرض ومساحة الستيريو بتاع الصوت. ودي النقطة اللي كنت حابب اتكلم فيها. النوعية دي من الريفيرب بيستخدمها قراء القرآن زي اسلام صبحي وزي غيره من قراء القرآن الموجودين. بيستخدم النوعية دي لانه بيقدر يتحكم في مساحة وعرض الريفيرب، لان قراءة القرآن بيكون الصوت لوحده، محتاج يكون صوت الريفيرب مالي المكان وعامل خلفية ورا صوت القارئ. طبعا ما اقدرش اكد لك ان اسلام صبحي بيستخدم البرو ار من فاب فلتر، بس اقدر اكد لك ان نوعية الصوت اللي هو بيوصل لها اللي ناس كتير بتبقى حابة ان هي توصل لطريقة الصوت اللي بيعملها اسلام صبحي في قراءة القرآن، بيبقى عرض الاستيريو او مساحة الصوت عريضة ومالية الخلفية ورا القارئ. ناس كتير بتسأل عن الموضوع دوت. طبعا مش بس الريفيرب، عشان اكون واضح وصريح معاك، مش بس الريفيرب اللي هيقدر يوصلك للنتيجة دي، انما كمان ممكن تبقى محتاج عندك خبرة ازاي تعمل سايد تشين، ازاي تضخم صوت الريفيرب عشان تقدر توصل للنتيجة اللي هو بيوصل لها. كمان تقدر انك انت تعمل ريفرنس للصوت، يعني تجيب اي صوت لقارئ انت حابب توصل له وتحطه في التايم لاين هنا وتشغل الصوت وتسمعه، وتبدأ تشغل الصوت اللي انت شغال عليه وتظبط اعدادات الريفيرب علشان تقدر تقرب من النتيجة. هتوصل لنتيجة مميزة جدا لو عملت اللي انا بقولك عليه. هنسمع الصوت كده لو قفلنا الستيريو ويتس وبعد كده هنعليه وهنشوف الصوت هيبقى عامل ازاي. خلينا اقول للشيطان مهما غني لا علمني اثبت حب. طبعا الصوت اختلف جدا، بقى مفتوح وبقى عريض ومالي السماعات. بعد كده عندنا الديكي تايم، وهو وقت ارتداد الصوت. لما ينتهي الصوت بيكون ليه امتداد بتتحكم في من الديكي تايم. نسمع كده عشان نفهم انا اقصد ايه. بالجمال والحق خلينا اقول للشيطان مهما ده طبعا الديكي تايم موجود في كل انواع الريفيرب. بعد كده عندنا السبيس او المساحة او حجم الغرفة اللي انت حابب يكون صوتك فيها. طبعا تقدر تختار الحجم المناسب معاك لحد اكبر حجم. تقدر ان انت تجرب وتشوف الحجم المناسب او النتيجة اللي انت حابب توصل لها عن طريق اختيار الحجم. بعد كده تتحكم في الديكي تايم علشان تقدر تظبط على حسب اختيارك. بعد كده عندنا هنا الديستنس، ودي البعد. تقدر تخلي الصوت كلوز يعني يكون مقفول، او مسافة الارتداد بتاع صدى الصوت تكون مسافة بعيدة. وعشان نعرف الفرق بين الاتنين هنسمع كده مع بعض. لا علمني اثبت حب الجمال والحق خلينا اقول
مهما. طبعا شفنا الاختلاف بين الاتنين. بعد كده عندنا الكاركتر، وده تقدر تخليه كلين او تقدر ان انت تخليه كورس، تضيف له الافكت بتاع الكورس. بتجرب برضو وتشوف حسب الذوقية او حسب الصوت اللي حابب توصل له، تقدر تخليه النسبة على حسب اختيارك. بعد كده عندنا البريدنس، ودي السطوع. تقدر تخلي الصوت ساطع قوي او تخليه دارك يعني يكون غامق. وعشان برضو نعرف الاختلاف بين الاتنين هنشغل كده. لا علمني أثبت حب الجمال والحق، خلينا أقول للشيطان. بعد كده عندنا هنا وحدة ايكولايزر للريفيرب، ووحدة ايكولايزر هنا للديكي اللي باللون الازرق، دي خاصة بالديكي. تقدر تخليه مثلا في الميد يكون الديكي وقت الديكي اقل، او تقدر تخلي وقت الديكي اكتر، او تقدر ان انت تعليه في الهاي او توطيه في الهاي. تقدر تتحكم في الديكي بس من هنا، وتقدر تتحكم في الريفيرب عامة، تعمل لو كات او هاي كات زي ما انت حابب عشان تقدر توصل لنتيجة انت حاببها. بعد كده هنا موجود عندنا الانبوت، وده تتحكم في ليفل الانبوت، وهنا تتحكم في ليفل اوتبوت الصوت اللي خارج. وتقدر كمان تعمل بان للصوت اللي خارج، تعمل له بان ليفت او رايت. كذلك الصوت اللي داخل للبلجنز تقدر ان انت تعمل له بان ليفت ورايت من هنا. كمان من هنا تقدر تعمل باي باس ان انت توقف الريفيرب او تشغله. بعد كده عندنا الانالايزر، هنا بيتحكم في السبيكترم او شكل الموجات. من هنا تقدر تخليها بري بوست او ريفيرب بوست. البري بوست الفرق بين الاتنين ان البري بوست الصوت قبل الريفيرب، والريفيرب بوست الصوت بعد الريفيرب. لو شغلت كده ونشوف شكل الموجات، مهما غني لا، دي شكل الموجات بالريفيرب. لو حابب من غير الريفيرب هتختار بري بوست. علمني أثبت. بعد كده عندنا البري ديلي، وده طبعا موجود في اي بلجنز ريفيرب. تقدر تأخر صوت الصدى عن الصوت الاصلي بنسبة بالملي سكند. طبعا هنشغل ونعلي عشان نعرف الاختلاف بين الاتنين. حب الجمال والحق، خلينا أقول للشيطان. مهما غني لا، علمني أثبت. طبعا تقدر تتحكم فيه زي ما انت عايز عشان توصل للنتيجة اللي انت حاببها. كمان في تقنية تقدر تستخدمها عشان تقدر توصل لنتيجة انت عايزها، زي السايد تشين، زي تضخم ريفيرب، تعمل له ايكولايزر، تقدر تحط له كومبريسور، تقدر تعمل حاجات كتير في الريفيرب عشان تقدر توصل للنتيجة اللي انت عايزها. طبعا صوت الريفيرب احنا سامعينه كده مغطي على الصوت الاصلي، انما محتاج انك تعمل له سايد تشين عشان وقت الصوت وهو شغال الريفيرب بيكون اقل، واول ما الصوت ينتهي الريفيرب يفتح ويملى المكان ويكون عامل خلفية للصوت. الناس كتير بتسأل انا حابب اعمل نفس الريفيرب اللي بيعمله او بيستخدمه اسلام صبحي او غيره من القراء. فطبعا محتاج خبرة ومحتاج ان انت تدرس البلاجن كويس عشان تقدر توصل لاي نتيجة انت حاببها. طبعا بنصحك انك تستخدم ريفرنس عشان تسمع الصوت وتحاول ان انت تقلده او تحاكيه عشان توصل للنتيجة اللي انت حاببها. وقبل ما انهي الحلقة هنسمع كده الصوت مع بعض. حب الجمال والحق، خلينا أقول للشيطان. مهما غني لا، علمني أثبت.